كيرن سأيوب إلا كرنكم كرن سأيوب تام كرنكم كرن سأيوب دي بتلفزيون أسنات نايل سات فريكونسي 10510 ورلايزيشن فيرتيكال سيمبول ريت 17500 السكرتريا جمعته سنبتنيش لتتقدم تقبي كل الدين اللي هو اريتريين هي بشبكة انترنت اللي تابعوا لقدروا حر راديو تون السلام عليكم حيثما متنسيتنا يوم 15 يناير سنة 2010 وحتى جمعته كان يوم كرن سيوب قلنا بتخبار اقلق لكم التجراي قبل هلا حرب الثالث سلالت هلا وقت اريتريا مثل بدير على بيشا اتشيري عدوى وعدكرات زياد ديش وسكم الليل تهدق هلام اللي دي بلح الفاي ايام حدود اريتريا لتعدى تجراي اتل هلا ديش اريتريا حالة امن وسلامة قليم التجراي اسكت هون ديش توبيا قلس ديكمتم ومعسكرات مؤسسة امور هلام مشاكل عافية من عيادات وراك العلوم وبعد محاجز من ديش انديف فقروا منابرتهم خير العلوم فرق والدفاع ريان اتوحداتهم اقل اقبلوا قبل اهلا نداءات التلالكم هلامة تأمرام اتحرب تقراي لجارها عن فرق والدفاع ريان لبزحوا منهم مثل عائلاتهم قسويان ثبت اللو عائلات نايلات حرب تقراي لموتوا عن فرق والدفاع عائلاتهم أولد قبل سامعكم هلو لتهدق هلام اللي كنا تنتو عاش وبعد أسباب من شكل حكومة مركزية لقباء وحكومة أقليم تقراي من سارحوا بزح سنين لو دولة تقراي حكومة توبيا من أبياتهم من تلقمتهم اتحرب طابقناهم من التبيت وديل للدعايات الشعب تقراي لإيد حيشن ربحادكم هلا بتأمر حكومة توبيا ترأسولات تقراي وزيه للدعايات الدين توبيا أقل بزح سنين دمار حرب لنا داكم تو بزحام محللين دشرحه تان حمتم حتى ما تنسيتنا اليوم دولوا على أخبار دي بالله تامم هلام مثل كرم سيوكتل لكم حتى ما تنسيتنا يوم كل أوت موضوع لربطنا ما تامكم هلينا ثالث موجة خداتنا لجوء أسد القاهرة حنتيلة بالرئيس مثل ناشئ سياسي واجتماعي أستاذ عبد إبراهيم لقبت مقابلات إقل تقباتهم قال أي موضوعنا
عودة إثيوبيا لكاسس مثل سياسي وحقوقي أستاذ عبد الرحمن سيد لقبت مقابلات. متابعتكم جبينسي بأولا موضوعنا قلنا أنبت حداث موجة لجوء أسك القاهرة. كيرن سأيوب. مرحبا بكم حسام التنسيق كريم سأيوب يومته ديب كريم سأيوب قاشاي اللي قلناتو اللي قاشاي اللي ديب القاهرة بزحام لاجئين الوقت اللي بزحام لاجئين متطلع حدايث ديب اللي فنتي ديب اللي دنقب سنة كل 1010 ودي بالله أول سنة كل 1010 حتى فاللي تدفق اللي من ملك بقى ساقل لك بقى قدر نسنا ناشط سياسي واجتماعي أستاذ عبد إبراهيم هلا مسنا فأستاذ عبد إبراهيم منا دي بمنظمات مجتمع مدني أكثر لنشطه تو ف لحالة دي بالقاهرة كفوه ليت عامة مثلو مناقشته تدفق أو ما هجرة حداث قلنا بالله نقدر إذا موجود حداث ما تتليت فبلا ثبت لنا موجود حداث أستاذ عبد إبراهيم أول حمديلة تتحكى عزومتنا عند حشامكا رسالة قلت فيه من سامحك قلنا فقفوت الحالة اللي دي بالقاهرة. طيب بسم الله الرحمن الرحيم. اللاجئين الإريتريين رحلة لجوءنا يوم أديا بتثني طويلة وأبوي بدحت لقيس العلو وسبب العام الأول في النهاية أمورته لكن أدي إلا سنة القاهرة بتحديد ياتها جينا من قبي القاهرة زمان قدم 6 سنة قلي للاجئين ليه من اللي زحمت بدها حصلت دي بقى وخاصة شبابات قلي لسبب قدم 7 سنة 6 سنة للاجئين كلا قبي على أرض القاهرة ابني جزيرة سيناء بند قيسو كب إسرائيل تعالوا كالأيت بلا القاهرة لما طب اسكندرية بحرف تحسب بتعالى يعني تقدس أو تلدي بول تكمري على حقه إلا لحكومتنا هي مصر حقولنا هي سيناء قبي قفلت وانسر بلا لا قبينا اسكندرية لتهريبنا بحرها وقفلت انسر لا بحطوهم ولا مقداسهم من بتطلع دي القاهرة بعدد كبير لكن أدى أكثر ملفت لها لا إلا ده حقه إلا أزمة كورونا دي بين الأيام لا يعني قدم كل شهر ولا كم لحصلة شباب بالتحديد يعني بكميات من السودان نصير كم مطوة اللي في شوارع القاهرة بالعام وشوارع فيصل بخاصة الحلاتو التدفق اللي من الناس هذا ديوك هلا ظروف السودان أول مشكلة دي بعد كان استمرت له اللي شباب خلاص اللي شباب اللي كله دي أغلبيته قليل دي السودان لا تولدته قليل من أريتريا لما فالسبب الرئيسي طبعا أمر من لنا يعني أريتريا خلاص يعني أكان بعد عدل القصتين جابتني والسودان على السودان هذا اللي مشاكل الحار اللي حصلها سواء كان دي بمشاكل بالتقبيل اللي حصلت بشرق السودان لقباء ولا معيشة بالعام للسودان لقبأت انسل الدفق وكاليت برضو لمهربين دعاية بدح له يبوا قبوا اللي سالسيت لهم ننسر مرتصرهم يعني برضو قلبوا التحويلات والقليتات دعاية ودوك كل شباب نسر نسوهم لكن لظروف نسر حفلت له الليل ويعني سن يعني هدي خطرنا كم قيس الليل واضح الله لأنه لشباب نسر بسمعت سند مطو والقاهرة كم جنات لرؤوة لكن نسردوا المطو لمنظمات بسبب كورونا لقباع وبظروف عالم من قبي اهتمام بدوحي هلا لاني
وفي اللي كل موضة يوم يعني أوضاع مشاكل ولدت من دي القاهرة، عدم شغل، وبصرهم كمان جنيتنا يشتوا المخدرات دي وقعوا، وكمان قال حمامات قال بعد أمراض كم بيناتهم كم زهرة كان لهين اللي واضح ذو يا دي بتيبلك با ومجموعات مرتا كم دي با إعلان كم زهرات كعلت فبالليتات لما ما كمروا أو تقدس سرد القاهرة الحاصلة يعني لمشاكله منها كفائدته كم بدحة كم هلا واضح تقول له سبب سر تابعه له وسببه يعني إنسان أغلبيتهم أول شباب لما طو فاقد التربة والإقبال تقول لهم لتعليم بلي هتموتهم إنسان هتوم لما طول له الهدف قال حلفوا بلو وإنسان يعني لمنظمة ظروفه مرة لقبقى كظروف لهم لا يعني صباح ملبوا لهم لمرة لحالات صعبة اللي لهم تكم سلام لقبي ممكن 7 سنة قبل قدر لكن لنفر العادي بسهولة يقيس فبالليتات يعني لنية لأمالهم ترسهم كم على كم حطوم كم ترسهم كم لا يعني لأمالهم كم يعني بسرهم بدي حكمة ندم أتهلا من نوع عملات يومية وتجها وتريو ومن ناحية بدحام دي بسرهم دي بمخدرات وهذا هلا من شباب اللي ما أندر إلا اللي بقولهم يعني بدو حكم شيء لا فريته ومخيف كم هلا واضح على اللي يعمل الإنسان من اللي هجرة الله ولموضوع توعية لحد هلا شباب القاهرة جنتكم يكون الأمر. تمام أستاذ عبدو. أدل مهربين أو ما لا سما سر الأمبلوم دورنا يوم ميت يعني قل شباب قل هربا مدور ودلو ديبو متوعية الهيبولوج النبل نقدر. أيوة المهربين كلا أسلوبهم بدأتوا من ضمنهم أنه مجموعات بهم السودان قال يعني القاهرة خمس الجنة للأروى وخمس الهجرة من متى هجرة تيجيستو يعني من متى القاعدي بالمنظمات أمور كتتولى للوكا واللي كلها الآن منظمات للدفع لهم للليت يعني أولا لقاصين اللي بقولهم إنهم لا تحت عمر اللي بقولهم اللي هم حودامتهم ولا الدفع لهم برضو مشاكلهم الاقتصادية كلها بالتكفير قدرني. فلما نظمت اللهم لا متبر لهم لا تهريب يعني لو وضع عند مرة أقر موت لزقومه يعني أفراد بهم دي السودان يعني لدعاية لنشره ولو وضع يعني سن جذاب من دودو كبدحام شباب بسبتك مثل هلا ولا ما ناجين سرهم ساهمة يعني سرهم يعني قال حوام تعرف لهلا لا قرموا لهم ولا دام ظروف حتى يكون قال له ساعدوه هلا وما بدهم نساعدهم ولا بومني كأدي باللي خيبة أمل البال أو يعني بلوح يعني ندم لواديان بدحام قبل لو تم اللي يعملوا واضح الله. تمام كذا لمسألة كمان ريه لنا بدحام جبلة شبابات فنتيتنا عيشتهم عمارهم مسألتنا عمر تعليم يقول له لا قدراتهم من لهم ممكن حودام قبل تم دارس الآتيام مثل اللي ما هني عائلات هلايا لما يعني ذهن الشباب نركز لنا دي يكون عائلات هلايا إنسر يعني جنيتان تطبقا متا فلن عائلات لما نفس الجنيت بجوهن فلمسألة كفوتا يعني دول كليتهم من نقارن عائلات من قبل عائلات ما إنسر مصاريف للحياة وكل الاتبهال فاللي أمان هتات الحقيقة دي بالله القاهرة جنوان نقدر والله إلا كان لا دي القاهرة دعم هلا بيلو بدحامتهم لا يعني بطوب بسببها لكن انسر أول قل أسرقري لما قل عائلات يعني نسبة 30% يقبون لنفسه ده اللي برنامجنا WFP لتيبوهم الغذاء العالمي اللهم ممكن محظوظين قبوا 31% قبوا من نفسه الله لكن أسر بعيد يتنسيني ذو الحاجات اللي بقولهم أول لهم الظروف صعبة لبهم قال له يبوم لكن اللهم ممكن 1200 1300 1400 مصري يساوين فلا بدعاية اللي منا انسر لها اللي فوائد كم العلتة اللي يبقى أسر وتضح الله وفي أسر بتحط كم قلت قبل قادرته اللي
وإنسان بتعيش بتتكيف يعني قادرات كم جليت واضح هلا يعني الوضع فعلا داير توعية بأنه عشان ما يغامر واحد، لأنه ممكن بيتبول عندي في السودان هلا نفر ظروفه برا الأسرات اللي تخدموه اللي من قبي وهدفنا تعليم بقى من قبي قل استفيد من نقاط الدرب باعتبار مواد غذائية الليت، لكن مواد غذائية لو وفرت كان سري هلا. تمام. أذل شباب دي بلان ريوم لنا أكترهم يعني شغلي هلاني وتعليمي هلاني دي حتى كانت تكمروا لو علو، فاللي مثلا مثل اللي أمراض اللي عن حنهين متأثير بو وإلا الذي بنسر له لا دورنا يعني لما نظمات بالذات من قروب مسلم تسمى شاقية مثل منظمات لعبين منظمات نايلا لاجين مثل شاقية منظمات نعيش اللايا إلا دورنا يعني التوعية نا اللي شباب اللي مقلق بقدر. والله لا يجي أقول لاجين دي بالله عاد الله زي بسر القاهرة لهلا دي من أختلف من عالم بعيد لعالم بعيد من مسوكة دي معسكرات تتكرر والمنظمات الدولية تولي الأمور ككله، لكن السر دي بمصر يعني طرق لبلوكة دي بتمدن ولا منظمات مسؤولة من كي يكون إلا في إجراءات يعني برودة ودية دي إجراءات بطيئة يعني قلنا سواء كالتوطين لك ولا إلا رئيس دل بولا إلا أوراق ثبوتية قلنا بوكالة والدواء اللي كله دي زمن طويل تمام يعني نفسه طويل نفر حيلة لبولا يتحمل له. لكن المنظمات هذه اللي شبابات تودي برنامج هلا نسبته مثلا اللي شباب قال صاروا المخدرات واضح لها وقال اللي نسبة اللي سيف تشيلدرين اللي بيقولوا أو حماية الطفولة اللي بيقولوا ولا كرسان أندرو وقال لنسبة اللوم للعالجهم اللي أو لتابعهم اللي برضو اللوم نسبة 20% يحالفون. فلا شباب أكثر من الحد لأنه شباب المنظمات من العطاءاته قدم كورونا 20,000 قلب عطحلة وأدي احتمال العدد نص دبلك هلا، فمنا الخدمات اللي تقدموا لمنظمات لشغل لما تحدل هلا منه يطلع أبي 20,000 دول إمبل أريتريين بهلت أريتريين لوحدهم قبل كورونا حسب إحصائيات المسجلين في المنظمة كان واصل العدد ده دي يعني السودان طبعا الأول هي وسوريا وقريتان، لكن الأريتريين كان كل باطح، لكن يعني أدي إحصائيات هي الليل لكن من نتدفق الانتريور الليل لأنه أغلبيتهم كمان سبب المنظمات قفلت الليل سجول يكون فالعدد كم دبلك هلا واضح هلا منا انتريور دي بشوارين ريد اللينا. تمام أستاذ عبدو إبراهيم، طبعا لمقابلتنا قلنا التلاليات أبه لشباب توم دومن ركز لنا لشباب اللوم مثلا مسألتنا أمراض الليل وتوم دي حتى قهوة الجامعة وبزحام ترى وبعد مسألة كورونا الليل وكل هلا فدي بالله مقلو دي على الحل ميجي. والله يا أخي حل يعني المسألة اللي أوضع لها هلا دائما الشباب دي بعالم يعني بلا مشكلتهم بعد تحمل له عدد يعني دائما حكومة لابوت لتحلل له وشبابنا هنا حكومة لابوني لحاجات معروفة سفاراتنا دي بعالم طبعا دي بالليتات دوره ضعيفته ولا دوره لابو ذاته فتم الحد والعلوة ذي اللي شباب اللي الأماكن اللي بقولنا رياضة وترفيه ورحلات وقله قل لك بابتو وأنشطة وشغل قل حدولو قل شوية، لكن حاليا نصيحة فرديات بتبقى بتاع لأنه الهلون سر لمنظمات باعتبار حيلة الأبوامني هذا مثلا نقول لهم قريب كم 40 ولا 30 لما مرض إيد استغفر الله ما بيقولوا تي بي للهرديبهم لهم دعاية يعني إعلان قبا ولجنة كونت وشباب ما شاء الله الأرترين من برا دعمهم طو والحمد لله يعني أغلبيتهم تعافك الله أسكلوت قليتهم مثلا ربنا حمام توفوا ولكن العملية لظروف نايلة ما مستمرة اللي تنسر لشباب كمان اليوم اللي كا واي فاي وروتين اللي تكمره
ومش يعني كلهم دي حتى كان بيدقف لبس سجاير مثل يعني ستو. فالظروف اللي كلها ظروف مهيئتنا يعني أمراض نفسية وجسدية كم ترى اللي واضحة حتى وربنا ظروفهم سنة قد من قبل لحقوا اللي يا اللي ممكن إلا سنة جديدة باب هجرة بعدد واسع نفسي لما نظمت وممكن انفراج لحصل وإلا مستقبلهم فعلا بخطر هلا بسرد القاهرة أو لو سر دوعيت ظروفه أمر قبل الدراسات اللي متي القاهرة قلت الأكل أبويني إلا أهم شيء. أجل مسألة لما تام لو كفل عقابلو اللي لنورتك ظروفه لكن قل سكة ذلا توعيات جبي ويوميا بزحام شبابات مطعو السمي فدي بالله مسألة الله ممكن قل قرأ الله قلت بقصو لا لحزو إسر لك بقى وكني شباب عاد بنوس نوسهم لما يصوه يمكن ما قلت بالتحدي بالله. والله أنا أول لا قريب له قادر بالله أولا للشاب بعلم بالله كمان بديبه شباب تعلموا من قبل الفرص دي بأيها كان اللي هو فرق قدر ظروف لا بعيشته يعني سعادة احنا أوروبا ربطناها وبدول معين ربطناها سعادة سعادة الدول مربوطة يكون فأنا نصحمته لشاب مسلم اللي جيسوا لحد نفس القلم جيسها لقى الهجرة جيسها من قبل السك أدي القاهرة هجرة قدم 8 سنة كلها محظوظ لقبي تلقى اللي جيس يقدرني نية التعليم بقى من قبل يوم مثلا وظروف الهيئون التعليم بقى من قبل يوم القاهرة حيسلت من السودان حسب الظروف المعيشية فإلا قل السؤال بتم يعني أول نفس السؤال قل هجرة متأهلة من قبل من يعني منها كانوا تقل يتحركوا لبو ودي بقى كان فرص تعليم اللي فتش بديو يعني ولما يجتمع حد قل يذكر بديبه لأنه الأمراض نفسنا يلقى هاودي بشرق السودان لعلت إنسان نفسنا علوه كذا اللي فيصل كل قهاو كم تحولت وكل ممكن بيوتاتنا معاقين قتي بالقدر اللي ما تسأبل البولم أو لا لنا أقسام لحيلة في الألوم ليشاقوا لأنه أساسا الإنسان حق الشغل يفكره أساسا في طريقة وبأخرى يعني ناقص يعني ومعاقته قتي بالقدر. آخر قلت بلالة حزة بلا مناسبة فرصات قلها باكا ممكن قل له ما تعمل له يعني قدام مقل لساعد دوم قدم مساعدة دوبل مكر لك بقى وكله مقلت بالتحزة فرصات قلها باكا. والله أول لو نصر ما تعمل له يبرئ أنا ليهم اللي جاي يسامح له الحي والسود لأنه أساسا من السودان كلا قبيل طبعا قبيل ليبيا وقبيل هذا قبيل مصر آمنت قبل دي بأرواح طبعا الحمد لله لكن قاعدة يتحقق أو هدف كي يتحقق التالي هدف الهجرة تمثل قبيل ليبيا وقروم موتكاتو وقروم بتحكاتو لأنه أصلا نسا سكة دي لقبيل بحر مقامرات اللي وبرضو لخطر ما هيني هلا سكة دي نسر لقبيل سبب أدلة نوس الرفض فقل هلا لسهولة كم بطها القاهرة دوروا منها أسباب تقبع وخاصة عبر الوسائل الموجودة الناس اللي قاعدين يصلوا فأدانا قد سبحانه قدر أولا لما نظمات دي القاهرة اللي تربي الصدايع التوعيات بالتقنات بديبة بالله اللو سكما سافروا اللي تعلموا بديبهم السفر ما دام السفر أصله حقه 8 سنة 7 سنة قل حد لبوا حقه 7 سنته حقه اللي انت نفسك تجهز لك لأنه ربما باللي أمي انت قلت انت ما صح يعني فالنصيحات قل لهم للنصيحة لتعلموا قل قدراتهم قل عبدهم وقل لهم اجتماعات لهم بالله دي برا له توعيات دي دو ده لا قدامنا هلا نصير تعلم نصير نفر يعرفنا كم سر نواي صرت الأكان قل سكب يعني فله برا يعني برضو اللي يتعلم قل الدعم ألبوني ده أنا بالله نصيح وجميع مسؤوليات الله مسؤوليتنا مجتمعاتنا سكما ربي حكومة ودنا إن شاء الله اللي شعب يتيم سك ربي حكومة ودلو هذه اللي مسألة نوسو نتعاونا الأزمات اللي تقدر منها نفسها. شكرا أستاذ عبد إبراهيم
سياسي ومناشط اجتماعي حمدكة بسمية متنسية كرنش سأيوب. شكرا حمدكة. يا حنيت كليبة يتبالحكم من عذابة نريد دليلتك بابا يتستئر ويد قلبيبة يتستئر ويد قلبيبة ففتيك عقمي بديني تسرايك تديكي لبسر بيبة يا حنيت كليبة يتبالحكم من عذابة نريد دليلتك بابا يتستئر ويد قلبيبة يتستئر ويد قلبيبة ففتيك عقمي بديني تسرايك نريد لك رماتي اللي من عادب كبوتا يا قديم شكمت دي تفهم شليل لدرواري حنات برتبادم برس لعندا تقيماي عسكر فالم حتحات سواكات عدا هداي أما ما إذا لوشان نتقلت أدرت كل شاما اللي بيحننني كوهات سبك ساقف ولا النار دالي ولا تنبرر قادم عفال بدينا دول تسحق وتاقف لا لي يسقف بوحد ما إلى تكارم بتحاسب ومولاي من يقل إيدا درايم هتاتك تسمى الجو يكون حزود كشايم عم حجاز ربيب نتقينا أنا كنتي شاما أتكسينا عم حجاز ربيب نتقينا أنا كنتي شاما أتكسينا يا حنيت كليبة يتبالحكم من عذابة نريد دليلتك بابا يتسئر ويد قلبيبة يتسئر ويد قلبيبة تفتيك عقميبة بليني تسرايك تديكي لبسر بيبة يا حنيت الكليبة يتبالحكم من عذابة نريد دليلتك بابا يتستئر ويد قلبيبة يتستئر ويد قلبيبة فتيك عقميبة بليني تسرايك فتيكو حنوشة ويكون مسألوت بشيرة يا ترازي والوزن والدرسل عجيب عيماي مايو يتكلم حدود مكايسة تقشنا ودب لكود حلاي إلى تسل ويكون حلاي واجلود رادية اللي شامة ويوجب بقي قرود واللي بيعمل فتية بيبدأوا زرعية يتوالى بكمبو تبقى من كالأية نستير تفتينا وروي دنزية نسنس بدوتي حوك الباب باللاية نحل أنا بشامة فرهتي اتبريا ولد أسل سني مولاي قلي حريا عم نحجاز ربيب نسينا أنا وانتي شامة كفلين عم نحجاز ربيب نسينا أنا وانتي شامة كفلين فناتي وكيما ريم لمسي عزيمة حبر من الإفريق وشامنا المبرق الديما يدا الوقت الدينا وكيما سنين وديك سنقينا أغلوب شامنا دليو من بدير دليت كينا لا لا لا
شمعة كتلينا عم نحجز تربيب نسينا أنا وانتي شمعة كتلينا بناتي وكيما ريم لمسي قديمة حبل نرقيت ريتو وشامنا المبرد قديمة لا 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 يينا لوقتينا وكيما سنين وديت سنجينا أغلوب شامنا دليو من بدير دليت تكينا لا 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 أنا وندي شمعة كتلينا عم حجاز تربير نسينا أنا وندي شمعة كتلينا قال أي موضوعنا عودة عطوبيا لكاسيس مثل ناقش سياسي وحقوقي أستاذ عبد الرحمن سيد لقبت مقابلات مرحبا بك أستاذ عبد الرحمن السيد الناشط السياسي والحقوقي. سمعت متنسيت راديو سيوب قبل حمدك أفتح. طبعا كمل سمعناه نتابعوا عنا محافظ مدينة مغلي وحاكم إقليم تجراي بلسانهم اعترفوا قدم سيمينار الشعب لو داود بتجراي إنه تدخلنا حكومة إريتريا كمسل على قوات دفاع إريتريا دي بداخل حرب كمسل شاركوا اعترفوا. طيب حقول الاعتراف اللي مقل حسلته هل اثيوبيا قل عوائل ولادة لخسرت عوائل إريتريا تعويدات قلتهب لتوجب به حقوقيا ولا أخلاقيا لقباء سياسيا بحقوق إلا قلت جاوب قلنا سؤال. السلام عليكم أستاذ عادل وكذلك من تنسية راديو سايوب. سلام قل كلكم بحبر. بالنسبة قلنا موضوعنا اعتراف. طبعا اعتراف رسمي من رئيس وزراء قباني لكن من حاكم نايل أقليم أو حاكم نايل عاصمة مقاليته وتما دول صلوا بالاعتماد على كلام نايل مسؤول القيادة الشمالية العسكري ديون اعتمد كوتو لتحقيقه بيلا. لكن بعدها جيت سامع لكم أنه حاكم إقليم تجراي لمؤقت الموضوع اللي تكبوتوه ولا جماعات لمسؤولنا مدينة مقالة القبا ولا لمسؤول العسكري بخصوصنا إريتريين هليوتهم أو جيش إريتري دي تجراي هليوتو اللي هليوتو هتوم لتاقوا بمواضيع يكونين باهل على فمن الحصل قلوم ممكن تأديب لحصل قلوم قبل ممكن نطلعكم ممكن هجيت اللي دبا صلاحياتكم يهلاني فبالمواضيع اللي تتهاجوا له قلوم قبل ومواضيع تتعلق مثلا بعلاقاتنا دول إريتريا وإثيوبيا قل الحكومات المركزية تلخصص دبا ديسابا ودبا أسمرا لهلانديكون لا جيش لا قوضو لهلو أو لا يعني عمدنا إلى مدن يكونيني قل يبولهم قدره بس حما من قبل ممكن منهم ما قل يرفعهم قدره من مسؤولياتهم يعني قل وركوهم قدره بالذات للمسؤول العسكري لا تهاجيو ما باهل على انه كفا ما تصو قل ما تصو ذات انا لاستاذنيني يعلاني انه صوم اطول قبل فتحت الركبه وهتوماكم اكو يسمع يتهاجا يعني انه قوه اجنبيه بعد من اللي تعالى بعد معناها بحرنيا بتقرينيا بعد معناته وبعربي أجنبي معناته أو بتقريت يعني جانا معناته
فقواتنا بعد عاد عندما صارت دي بقلت حامميني سنيس سمعينين بيلا. طبعا اللي قال لي أولا شوية كويتو دبلوماسيا صليلة بهلني. ثانيا القوات الإريترية قل قوات بتساعد حوامازات على اللي يستحقان يعني اللي كنا يتفديان يعني. سالسيت لقواتنا يزاتوا لهوتو قائد القوات الشمالية تكون سمين إزلبولوتهم أو كمان بتقرينينا يسمين إزلبولو مسؤولنا يوتا اللي إلا قوات اللي دول زبطت مفقري على قلاني لا دحنا منهم سكرتريا أتا ودي بريتريا بهتهم لبيلو لباس البسوام والنبراء بالعوام ومن حديث عن دقو يبدو لكهم السكلة قدوم ولقليدو مع أرقام واصلة يعني. فأريتريا من هذه الناحية دولتريا قال لي قائد العسكري هذا بتاع القيادة الشمالية صاحب فضل يقولوا يعني بعد سنيتوته. ففي كل الأحوال بكل المقاييس له دبلوماسية إعلاني وكم سنة مثلا لحكومة نادي سابا ممكن إحراج سمعها بالله حاجة جيت توم لبيلو يعني. طيب إذا بالنسبة قال له سؤال مسلول التالي كاهو تعويضات وقال له بيلكاهو طبعا اللي تعاون حول عسكري وأمني بين إريتريا وأثيوبيا معناها اللي تعاون اللي مبني على اتفاقيات نايكليتهم تأسمر لا توقعوا للبا ولا دي بأبو ظبي ولا دي بجدة قبل سنتين سلام دول أوجهوا حتى من بنودنا إلى الاتفاقيات اللي اتفاقية التعاون الأمني علت كبل سبب زي تعاون أمني تلا حصلان يكون تعويضات للدفاع دي أسباب وكنا ممكن إبرداهم ونودوه طبعا سنيته لأنه صار له ضحايا أو لا شهداء لازم تتعوض بديبة حتى الدفاع عن الوطن من ميت كمان دي بحدودنا إريتريا أو داخل حدودنا إريتريا المفروض لعدهم لأسرهم لأنصهم لجنيتهم لأبوهم أماتهم تعويض لتهيبهم المفروض يعني المفروض فأثيوبيا ما زي قال لها إريتريين دي ولا استشهدوا دي بداخل إثيوبيا دي بموجب هذه التعاون اتفاقية التعاون لاليت تعويضات قلتها سنيتو ولحكومتنا إريتريا مصلحة شعبها تأمر وتفتى من قبل المفروض فعلا وطالبتهم يعني تعويضات قال لها أصر لها شهداء لقبل هبونا وبيلوم ولا اللي السنادي اللي بشكل رسمي ومباشر أسرنا لهم ضحايا لهم قال له بصح وتقدرها من هذه الناحية يعني بتعويضات بهذا الشكل ممكن مقبولته لكن نحن اثيوبيا ذاته أكثر من إلا تعويضات ناي برضو ناي 30 سنة لقبا ولا ناي لحلفة حروب لحصلات ولا دقينا لأنددو ولا قدامنا لقاتلوا دي بكرعونا وبس كبيرة وحرقيقو ومبيرمو وعائلة اللي كله وكدبا واللي كله عدوتات كله ندد على نايل كله تعويضات استكاد طلوب منهم يكونيني فما أعرف لا حكومات أزلها ليدي بس مرة قال لي تهتم بو اي مسلانيني اهتميت ما من قبل بس قال له جيبها لا اتصل هذا من يقبيني قال له ضحايا قلوم لقيسي مسلانيني لكن في كل الأحوال تعويض للأسر المنكوبة اللي واجبته واجب إنسانيته وأخلاقيته سيبيا تيدايو بديبا وريتريا ما تيدايو بديبا كحكومة الجنيت اللي ممكن أكيد لشهداء جنيت نايش لهلو قلوم يتامى أنس أرامل هلا يقولون وأبيش هدوم لرفعهم لهلو فأي حكومة قل شعبها لا تفتح وقل شعبها لا تخدم تعويض قتيلة ضروريته لكن من الحكومات حتى يتعودناني من إلا أنا أسمرها حكومة هقداف أمبر الناس عندي كنت هيب يتريني فبالسبب بزح لتعويل يعني اللي تتوقعوه ألب كان من الحكومة بهالشيته وإلا من اللي تعوضوه لا وصل له شو هذا سنيته يعني يا ريت زي كنا بدير ملح حلفه وحتى نايل 30-40 سنة لقدامنا ندد على كل مناطقنا إريتريا مناطق حرب على يعني قدام يعني هوتو ونوايو يعني اللي تقتل على بطيران وبمدافع وبنبال وبكل شيء يعني فنايل كله تعويضات مليارات نطالب بالإثيوبيا لكن حكومة قوية وشعبها تفتح وشعبها فتية حكومة تتحزي كدي بريتريا بليتات قد طالب للأسف الشديد. شكرا. قال أستاذ عبد الرحمن من موضوع عندي نفقر طبعا
حاكم مغاليم تجراي ومحافظ مدينة مغاليه قال له ودو سيمينار قال له شعبنا تجراي مباشرة للشعب أسئلة قوية سأل اليوم وأجبر اليوم كمان قال له اعترفوا بتدخلنا قوات إريتريا بداخل إثيوبيا. طيب أنا ذا تقييم كان حزل لنا. طيب السؤال اللي شعب تجراي بأضعف حالاته لهلا دي بوقت كمسألة سؤال شجاع قال لي جاوب ما مؤشر لهيبك هل إن ديمقراطيتنا إثيوبيا أسك أزي حياة هليت وحتى جابتها هليت تمتمتها هليت ولا هتا شجاعتها يعني شخص ولا شخصين وكان أفراد دي بولا تعبر شجاعتها دي يكون لديمقراطيتنا إثيوبيا قرر لا يمكن دي بنعاش هليت كن دي بنقدر أو كمان بديرة مورست يكون السؤال اللي كمان أسروا لتهليته. طبعا بالنسبة تجراي تقبل وإثيوبيا نسبيا بالمقارنة مثل إريتريا منينا لحيث شوية اللي بديهم شوية ديمقراطيات بديهم شوية حريات بديهم شوية كمان حكم القانون بديهم يعني قدام حزوم من قبل مخالفة واديته قيسوا نسوه دي محكمة قدومه أزل كلها تتأثر لهليت ميرحتنا ويانا من تريهم كلهم قدام الأمر من الشنس أوهم وقلمنس أوهم ومحاكم اللي قدومهم كنتوا لتهاجوا اللي وتوم نوصم يعني كمثال حالة إريتريا يكونين القدام التاءة ديلت بهال بايا فقرب بايا كانوا لهم بكرايو لقاو كنا يكونين الحكومة دي إثيوبيا لها ليت تقبى ولا دي بتقراي لها ليت لها مؤقتة يعني شوية احترام بديبهم قل شعبهم ونسبيا منينا لحيسوا بالأنا فبالسبب القدام فعلا للسهل لحزيه ورد كمان ركب من قادته ولا مسؤولين له يعني فبالله دولتري هتوم منينا لحيسوا ونتمنى لوضعهم من الحيس قلقيس يعني لأنه جاركح أو جيرانكح أو حيسة دي كمان ممكن لوضع الحيس يعني تأثيره إيجابي قبل معنى جيته فهذا ما نتمناه بالنسبة لإثيوبيا وبالنسبة لديمقراطيتهم كذلك يعني لأنه وعوده اللي دائما وأحزاب اللي دي بإثيوبيا وهتوما لأبي أحمد أزدوا الحكومة دي بكم مثلا قبل 3 سنتين يعني بلا معارضات تقبى ومسلحات تقبى وغير مسلحات تمسى وبطريقة سلمية وقانونية اللي هتمارس يعني سياستها وحقها تمارس بها مع أنه لساجن يوم كمان هلو دي بإثيوبيا لكن على الأقل ترى يوم قلمسوا جنام هلو دي محاكم اللي تقدموا وتوما رسائل كتبوا واحتجاج ودوا ولا محامين يوم كمان استئنافات ودوا وحتى يعني اللي فقروا من السجن السكلة اللي بدمان اللي فقروا وكنا طالبوا قلوب يعني فوضعهم فعلا مختلف عن وضع إريتريا لأن دي إريتريا حالة شفتيت تلاليت يعني قيت لايكيت أمر وصير قايكيت أمر يعني والسؤال من كالبون يعني حتى مراتكم أبدوكين خلاص فلمعاناتنا شعبنا ذاته يعني من فرد إن حلفت دي بأسرته تقيس يعني السيت يعني بس حتى ولد 20 سنة 25 30 سنة بس أي كروية أمرني يعني عند تتصبر مثلا 20 سنة 15 سنة 30 سنة دور تتصبر تخيل يعني لا موتان دبيلت يتقبضني كحدار يتودى من جديد ولا أي حاجة يا كمان قل مصانيت عند تقول يوم وفجرنا تقول جنيتان داعس وعند يعني تتحالي تنبر يعني عند تتصبر يوم مثلا قبل عند تبل يعني فحالة ناينا بصراحة مقارنة طالبان مثل أي دولة يعني ناينا بصراحة عند الدراسات حنفلة من قبل ديبنا شعبنا كروي لها مظالم كان ممكن لي مثيل يتركب قولون ممكن حتى دي بتاريخ حدك دي بالله لنا واقعنا اللي يوم يكون حتى دي بتاريخ ما كنا حصلات يتسمع لأنه ديكتاتوريات كله قرأناه اللي ناينا بنوت بصراحة فلنا إثيوبيا فعلا نسبيا وضعهم أحسن وكونهم يعترفوا حتى محاكم ودوا ولا كمان لسبلة أثرت كمان ممكن محامين قبل لهم وزيارات قبل لهم وضغوط قبل لهم وأحزاب هليت وتنظيمات هليت وكل هلا دي بإثيوبيا يعني وإعلام هلا ففعلا لو وضعهم سنيته لكن هذا لا يعني انه مشاكل الأبونا بالتأكيد مشاكل ما بزحوا هلا قلوب حروب داخلية هليت وممكن كمان مخاطر هليت لأنه السروة زي قدام قال أبي أحمد للأيد ممكن السلطة المركزية ناي بدير ديكتاتوريتنا يا محرد يبقى الأقبل للحزب زحام هلو
وكذلك يعني قدام الليت يعني دبنا اللي يعني أم حرلت عبللو على أو كمان أم حرلت سيطر دي والعلت جو دي بقول لقبلوا يلحزون ولا دي بل تجري لا تسيطر دي والعلت جو ما قل لقبلوا يلحزوني فالحقوقهم إذا كقوميات وكقبائل وشعوب نعيش بها حقوقهم دي بالنظام الفدرالي تتحفز قلهم الحزوة يعني فاللي ما دي بقول لك صراع اللي دي بشوي قبيت صبت أبي أحمد ولا وضعنا يسوبيا سكر أموري هلان ولا فرق كمان حتى ممكن لعبت فراتك يعني حاودي بحتى يبصحني اللي ما مبلي اللي برضو لمشاكل هلا قلهم مثل حدود زي مثل السودان ومشاكلنا ينيل مثل مصر هلا قلهم فلو وضعنا يسوبيا فعلا تحدياته بزحتها لكن مثل اللي كله بريتريا دول قارنوا من اريتريا الحيس يعني في انحاء كثيره يعني الحيس على الاقل قدام نتاثر مش تتامر يعني وقل متاثر تامر ومقل تحكمتوا ومدول قل تحكمتوا اللي كله تامر يعني دي بريتريا اللي كان عينت حقوق لبنان للاسف الشديد اعلام كمان دي بيسوي بها مختلف وسائلنا اعلام هلا جرايد هلا ونا انترنت ونا تلفزيونات وكله شقه ويعبر عن ارائه يعني فاللي كله ثبت هلا مقارنة ألبون معنى شيء بإريتريا يعني وإريتريا إن شاء الله ربي يعني مفقري ومخرج ودقل من الوضع اللي ليته يعني لا يا النظام ده تغيراته يا تو نفسهم ده غيره دي سنيت من قيس بالذات كمان زي حالات حروب ونايويانا وقليتات ألبون زي أسباب كنا يعني فتبطروا ألبون زي مثلا سجناء الأفقر ونظام حكم ومحاكم قد تقبادي بعدنا وبرلماننا إلى شعب قل لقبا منا شعب لهاللي ذاته ما كمسلا أبي أحمد لو دي لبرا العلو معارضات نحن مسوق اللي بل إلى تحزيوني لكن قل شعب حقوقه من طيبون نفسه الأحكام قدر لشعب مقدرات بديبو تجربات بديبو كله خبرات بديبو كله بديبو شعبنا حتى يتنقص منه يعني من داخله برلمانكم وما يرحدكم حرام من تبلهم قدوره يعني لا اللي يعني تسعب دي بومني هذا ما نتمناه إن شاء الله لإريتريا ودحنك السلام عليكم. جميل أستاذ عبد الرحمن. كما ذكر كانت في بيئة دولة مؤسسات نوعا ما يعني أو كان بزح درجات من إريتريا تحيث فالاتفاقيات اللي لقبها فنج إثيوبيا وفنج إريتريا إثيوبيا كدولة مؤسسات دولة تلوديته وإريتريا هي أساس نوتو تلفرم العالم ففي حالة تغيير مسألة بإريتريا مسيره كفوق اللي قبعته وهل أثيوبيا أو كمان أبي أحمد بقلال يعني تم اللي بلتو تغيير عند قبلي بإريتريا مثل اتفاقياته دي بمشاكل اللي تتكرره يعني انكفوق اللي قبعت موقفه طبعا السياسة فعلا شرعية ألبوني شعب يعني يمثلني لكن كواقع أمر موجود دبا سلطة الله وبالتالي يمثل إريتريا والواقع قدر يعني لبطر ألبوني لكن حقولة شعب لا تمثل وشعب لا توكل حكومة دول متى أي حاجة مراجعة قبي ولا برلمان كمان لازم يصادق عليه عادة أصلا اتفاقيات بين دول قبي حتى الرؤساء الحكومة من وقوعه من فرومه لاتفاقيات لكن في حاجة اسمها تصديق يعني بإنجليزي ratification لولو فعلي ratification مثلا دي برلمان إلى دولة ديبو قرب ولا بتبل حكومات مثلا أو الرئيس أو رئيس وزراء كنا اتفاقيات وقوع عملنا وناقوشوا حر زيدون ناقصوا منه أو قبولوا أو كمان رفضوا كله ولا بلو يتكبتوني فراتيفاي يودون يعني ما يصادقوا عليه فبالتالي طبعا حقوا لا نظام لتوركي والشعب لحريو نظام دول مسجد بريترياما أي اتفاقيات اللي نظام لودية مثل دول أجنبية دول جوار تبا ولا دول رئيم لهليت مراجعات قليدة قلا قدر يعني وحرب بموجب هذه المراجعة ممكن يا يحافظ عليها مثلا تستمر لحد دقة ويلتزم بها أو كمان خلاص مراجعات ودينا ولا نتيجة يعني الاتفاق اللي مصلحتنا يخدمني وباللي سبب قلنا في قرمونت لأنه اتفاق كمثل هدايته بين الناس والسيد يعني كليتهم يوافقوني الهداي فرس يعني فالاتفاق من بين الدول لقبي بردانا لكل دولته حتى من الدول حو تنقض الاتفاق حتى حو مليان من ده لو حو نقضوا من قبل خلاص الاتفاق فرس يعني فاللي قبل لك لكن بشكل عام يعني مثلا رأي كميته من تقول الاتفاقياتنا سلام مثل سيبيا لقبل ضروريته سنيته سياس ليديو ولا شيطان ليديو ولا حكومتنا إريتريا ليديو
سنيته لأنه مثل جيرانك سلام قد تنبروا ومثل جيرانك تعاون قتيدة بالذات كمان فيما يخدم مصالح الطرفين يعني ناي اقتصاد وناي أمن وناي استتباب واستقرار وكذا سنيته ما يكون بس على حساب اللي يعني جهات معينة وقلق اللي قالوا دائما مصالحنا إلى شعب دي بالاتفاق له ناي كله لشعب مش ناي شعب أوروت ندقب مثلا السيبيا زي شعوب بديبا كذا مثلا حرن دقا كانت تقراي قد تزبط اللي سني كونيني يعني الاتفاق لقبي مثل السيبيا قل كلهم للسيبيين لنفع قل لك باب ديبو جزء من السيبيين لنفعهم وجزء لكيوم حوغوا سني كونيني كذلك دي مثل اريتريا ما لقبي مثل كل الاريتريين لنفع قل لك باب ديبو وهكذا فاللي تلا اجابتنا ايه شكرا سأل حناتو ثورة ودينا ولا تالت بدينا حناتو ثورة ودينا ولا تالت بدينا سأل حناتو ثورة ودينا ولا تالت بدينا حناتو ثورة ودينا ولا تالت بدينا اريتي عداتا الذي بولينا نشك النبضانا نتهاجل بتاريخنا ناشف يلا عدما يوم شهداء لثورتنا يا هو كف مكافل نقبل له مدرنا نقبل له قبيلنا نقبل له مدرنا نقبل له قبيلنا أبينا إن استسلم أبينا بدير ما توزعنا كثورة ودينا بدير ما جلبنا كثورة ودينا جلاب فتح جلاب سلام جلاب فتح جلاب سلام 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 كريستيان وإسلام سلام سلام كريستيان وإسلام سلامنا أبي عدالة وعمار أنت النسيل حسي دمار لنا غسل دمر حناس وسبدار حتى تزعتنا كيف ولو ما تفكر كيف ولو ما تفكر حتى تزعتنا كيف ولو ما تفكر كيف ولو ما تفكر
سأل حناتو ثورة ودينا ولا تادقلت بدينا حناتو ثورة ودينا ولا تادقلت بدينا سأل حناتو ثورة ودينا ولا تادقلت بدينا حناتو ثورة ودينا ولا تادقلت بدينا ورانت ايدينا اباينا تنقينا ورانت ايدينا اباينا تنقينا اللينا ديما اللينا اللينا ديما اللينا فاطام اللينا اللينا ديما اللينا اللينا ديما اللينا فاطام اللينا ورانت ايدينا اباينا تنقينا ورانت ايدينا اباينا تنقينا اللينا ديما اللينا اللينا ديما اللينا فاطام اللينا اللينا ديما اللينا اللينا ديما اللينا فاطام اللينا التجراي قبل هلا حرب الثالث ثلاثة كل هلا وقت اريتريا مثل بدير على بيشا اتشيري عدوى وعدكرات زياد ديش وستكم الليل تهدق هلام اللي دي بلح الفاي ايام حدود اريتريا لتعدى تجراي اتن هلا ديش اريتريا حالة امن وسلامة قليم التجراي اسكت هون ديش توبيا قلس ديكمتم ومعسكرات مؤسسة امور هلام مشاكل عافية من عيادات وراك العلوم وبعد محاجز من ديش انديف فقروا منابرتهم خير العلوم فرق والدفاع دتريا اتوحداتهم اقل بلوغ قبل اهلا ندعات التلالكم هلامة تأمرام اتحرب تقراي لجارها عن فرق والدفاع دتريا لبزحوا منهم مثل عائلاتهم قسويان ثبت اللو عائلات نايلات حرب تقراي لموتوا عن فرق والدفاع عائلاتهم أولد قبل سامعكم هلو لتهدق هلام اللي كنا تنتو عاش وبعد أسباب من شكل حكومة مركزية لقباء وحكومة أقليم تقراي من سارحة وبزح سنين لو دولة تقراي حكومة توبيا من أبياتهم من تلقمتهم اتحرب طابقناهم من دتبيت وديل اللي الدعايات الشعب تقراي ليك حيشن ربحادكم هلا بتأمرم حكومة توبيا ترأسولات تقراي وديل اللي الدعايات الدين توبيا أقل بزح سنين دمار حرب لنا داكم تو بزحام محللين دا شرحو تان حمتم حيثما التنسيق كرنس أيوب لاقي اليوم الدوليوم ولعلنا برنامج نادي باللي تمم هلا متابعتكم ومشاركتكم دي بنسئة جمعة حاريت إن شاء الله بعد برنامج إقرنا متركمتو أسكو دحنا اسمنو